واش حيت انت تتخونها تقدر هي تخونك؟ انا غادي نجاوبك، للاسف حيت المرأة بالنسبة لها فاش تتخان تيضرب لها خزان الامان وتتلف، والمراة بالطبع ديالها عندها واحد الحب ديال الانتقام، فاحتمال كبير الا كنتي انت تتخون غادي تجي وقت تصبر وتجي واحد النهار وغادي تخان. تقدر ما تخانش بطريقة مباشرة وبطريقة جسدية، ولكن تقدر تخان بطريقة فكرية، تقدر تولي هي تتفكر في شي واحد اخر ولا صافي يعني خرج، يعني تقدر تهضر مع واحد اخر، تقدر تكون هي التفكير، خيانة التفكير، حيت خيانة التفكير الا خانتك وايه بالتفكير راك انت متي بالنسبة لها، ماشي بحال الراجل. الراجل راه يقدر يخون ويرجع للشريكه الحياة ديالو ويرجع تيبغيها ويرجع عادي، ولكن المرأة إلا خانتك ولو بالتفكير فأنت ميت بالنسبة لها، ما عمرها ما غترجع لك. لهذا قبل ما تفكر بأنك تخون هذيك الإنسانة اللي هي معاك، إلا كانت عندك مهمة حاول تجدد الحب في هذيك العلاقة وفي هذاك الزواج وفي هذيك الخطوبة، حاول تبحث.